نروح غير انزار اكذي ميرا انزار هذا النظر اسليث وانزار باسكو نهني نزيك مثلا لا نتخم انزار غير سن نتا سي لو ديو دو لا بلوي سي هذا ني بوسيدون سي لو يا انزار سي لا بلوي لو متى تيجين هذا يفغ لاركونسيال هذه سليث بوانزار قريناس اسليث الوانزار ما قريناس اسليث الوانزار على خاطر قارن اي انزار حتى اسليث انك هزوق باسكو ديس لي كولور كل هزوق باش غنتمود ذامان والسيا وفين باللي غير انزار هذا سنمود اسليث لازم سنيق العرس وهذا سنيق العرس متى سنيق انيق بوغنجاي التيرار بوغنجا وتغنانيت بوغنجا التيرار يرعقاي خصن تامان تسمع ذي ستميت اقلن تامن النيس السر فغا سلطان ثورة يعني إميرا نفهم متى قلنا الميث ثغاوسا نتيخثي ذقولا ذيس أسيرا جار ثيوذي ذا لحظة يبغى هذه السرس تمولي تنس أذيلي ومميك أذيلي ستموسني فويدين الطاس نتغاوسي ولي نتد أكا فكيغد يعني تمثيلت ديال هذه لي اوكيكي الرعد ذوك جنة يذان قارن ثايرسا او جنة خاطرش اسير من سن يقن ديالن تيراست ديالن تفلاح تيسليث بوانزار لاركونسيال رينبو قوس قزح استعربت امازيغن نسمى ناس تبغرب بوشن سمى ناس تيسليث بوانزار مي انزار نتا يعني ذا حلاق نتمثلنا ذا حلاق نوامان فويدين اسير ما يجي سي دي بروجيكسيون يعني السرسن اين يلا نقول لا غنسن اين الستة من اين السرابن بصح ثم شاهوث هلا ديما هلقض تاويد هرفذ تقمد في غاوسيوين ويلا اين يقيم جار الزوغ ذيمي في لا كولتور اورال ثيمي ويت ويلا اين يتوارون ادنوغال غرماس علي حجاز لو كان غنتفكد ثما شهوثنك بريفمون بالك يعني سا ديباس با كيدفكر 2 مينوت ثما شهوت كي نتضحك ستي باللي ديونو مغار يسعى 7 وراويس يوقع كراس نيفضو على فان سافي باسكو يفضل يسنيفضل ذي لاوان ومن بعد يروحوا مغاره زمنيه تدي شيور يفكياز دا اسميس اسمح حساس يفوا باللي ماشي البروبليم يقلنا مغار يظن يضرب ازد اسفل امبوسيبل يوعر مليح باش هذه حلويس تلطط ثلططين تلاوين السن مي سي تينا ليغوري ونرى كثر في زرايغر وقبلنا لا ستوى الرويس امش طوحنا يقبل خمنا وذاك نانا خمنا خم باصي وكاثنغن امنتا اما مو بشطوحني كذا تمطوثيس يرول اسمي السلا يرول اذا بدل ثمورا يبغى الغذاء يفاغ الفرج ابوندوني يزراو تيزدغن يكشميث انت تروحي تصيدد تمطوثيس تغيمي كخام مي تغيمي كخام تفاغ اريلي ونغا غزني يتنزع يوكن تسحلو يناس لي برومي توت لي ريشاس دو موند انتاث يضرب بس دواويث 4 دواويث سي دي ديفي ومن بعد ركزني سي بوياس نتي دي زهره بلي وريليو اسمي يحيى نغانت بار لا كومبليسيتي دو سا فام يسنلون جان تريل سينا سامي يخدم كل ديجا وقف لا مشى دياوي كل شغالني تحياتيت فوالا ستادير يعني ثلاث فهم هذيس اشو سورتو ستادير تحياتيت بارابور الدواوات اللي كاين تساوي الزيكي واغزني وكذا يحلو انت تطاف شطوح تجمعيث المنان داكيس تدير كل يوم ديال اشو اش يخدم اش يزرع سلطان ذا شو تيشفي التسيليد سي ثما شهوث نعلي حجاز
ما إلا ثواليت. لا نش ولي غيت اما شاهوتاي باسكو ما اسبي ميثولوجيك. اسبي والتذفار هذه لاسبي بيرمون ميثولوجيك باسكو اما شاهوت سي ايدوكاتيف. اما شاهوت سي دي ميساج اللي نتسعدها. اما شاهوت سي مود دو في لازم ان نيلي ذي لا سوسيتي تسمى ذيس الخدع، ذيس المعاونه، ذيس الكوراج، ذيس اطاس الحوايج وثاي غنتمود فون كارو اون لوسون. اما شاهوت سي كوا سي اون لوسون باش من بعد لوسون دو مورال، لون لوسون دو مورال باش تناوي ذيس الخير ذيس الشر ذيس مكشا معاون ذيس اطاس الحوايج. بصح اللي نشك كاع النيد اما شاهوت لا هو كذي هيوذي بنا في تيوذي. بار كونتر لا ميثولوجي ماشي هبنا في تيوذي. لا ميثولوجي هبدا غرس لو سافوار سي دير ils essayent تحواسن تيجن ذي لامبوسيبل انسان بليتو ذي البوسيبل انسان باش هذ مدن الجوابات يوسقسي هذا قيمن اكيني مانيس وسيد مكشاه سيد الدنيا مكشاه سيد مكشاه خدم. لو كان نظر هلا ذي لا ميثولوجي امازيغ ورعاد اكاديمي راه غير القبائل ني غير يساويين ني غير اكيني يماسن الدنيا. من هو يماسن الدنيا؟ يقال لك يماسن الدنيا طمطوث مكشاه سيد الدنيا هو سيد هلاها مطوث اقلان هوري العباد كون الدنيا. واذا الوقت قال كثر فلاس هم خلظ فلاس هو الذي الخير وذيس الشر وزيس هفغ غير ستوت او كنقار فلاس نقار ستوت وثايا ستوت ذي لا ميثولوجي ستوت يا متى ذيس الخير وذيس الشر. الناف باللي ستوت انت ثقل نتعاون باش موضنا باش الدواء باش تروحان غير ستوت انت على خاطر ميساج اقلان غرسله وانت ذاك تيك الشر على خاطر انت باش تروح غير ستينيت شي قلنا تسقسيديت باش تيك الخير اللي غاك تيك الشر التفيديت غرس ثاي سي متى ثاي سي يماس ندوني باسكو الثقل اللي تحواس لو ميت هذا الزرن هذا مدن اسقسي ايمانسن هذا قيمه مكشانو سيد من بعد تبدا ليماجيناسيون وهذا بنان هامه هذا بنان هامه تولى تولى الحاجه قلنا نروحان غرس ايموسناون باش هذا الزرن القوث العلو الفكر لا بيريودينين على خاطر باش نفهم لو ميت لا ميثولوجي لو ميت ودغرش اون بيريود لو ميت il dépasse l'histoire. Le mythe ou un peuple spécial. Le mythe c'est humain. تسمى لو كانت تثليث تروح غير ميت في الجابون وتروح غير ميت في لافريك دو سود انتفذ غير ان سول بوت سا ديفير ماني سا ديفير دي لا فاسون مكشا تمديني. يعني دعلي اسمح لي سي احمد ترى كوني جوستمون سي مازيغان إلا قرأت خاصك أطاس مسلاين غير روحا مي قرينا تكريم مسلاين قيم ذي قديما مليح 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 أتصور دار الزت تفير مادين باغ اكزومبل إيوجيفن إيوجيفن مي خدم العباد القاعة مي سا فيان دو ديو جاف دو ديو جاف سي لو ديو دو لا تير لو ديو دو لا تير يزوجك ذو التماس نوت اشو نوت تغنوت ممكن ما تيجي نوت بس سي سا ديجا لا سامبوليك نوت تخم داك كي جاف سودا دونك مي انسيد روحا سي شو سي لاضو اكد تفنوت سي لوميديتي جراسن نون امان دينا غير القحص اللي بروتيجي il a eu la progéniteur التير ومن بعد يلود جافيك نوت ذنوثي ديف كان ابري 5 وراون سن إيزيس أوزيريس سات هكذا سبيس نفتوس مي فوس 5 سنين خلال زارخ فوس 5 سنين ils lui ont pas encore donné du nom c'est parce que إيزيس هكذا أوزيريس ديجا ما حملناش داخل بابوط كيما ديجا عندها قشيش دونك فوالا ليست مي إيزيس هاكي tu vas te faire par exemple Marie
Marie, du christianisme, c'est la même chose. Tu vois, l'histoire d'Isis, c'est Marie. Tu vois, par exemple, dans Isis, Osiris, مثل غسات مثل راس داخل السيركي يرثي النيل. Tu vois, l'histoire de Moïse, c'est à peu près la même chose. Bon, Sat, ينغى Osiris. هنا نفس دون لي روليجيون باغ اكزومبل ابل نغا كان حكر دونك باش قلنا بلي مبد يسماون ورد يسماون يكون ان بابل اقفور ما قلنا باغ اكزومبل جاز وجيفن نوت تيغنوث ميم ايزيساكي نطف دبر سي نكون ساعه تانيت سي ابي بري ليكيفالون ايوا سي ابي بري ليكيفالون فيقلنا برايتك ولا c'est l'équivalent. C'est une déesse. Mais c'est l'équivalent de la main de Fatma غير مسلمة. Voilà, c'est droit. Parce que c'est la déesse de la protection et de la magie. Donc, plus tard, c'est la main de Fatma, mais d'origine, punique, beaucoup plus. C'est phénicien. C'est phénicien, mais. Tanit, c'est phénicien, mais dans tout le jargon phénicien, ou du fond, elle chose le manès. Mais au fond, c'est mazir. Donc, d'origine berbère. معليش سمحايل لو تانيت c'est un sigle باش تظهر الإمزدا سي لو سيغل اللي نتاف ذيس دويرث وذيس هامال زيك parce que c'est le féminin. C'est le calice. C'est le féminin. C'est le calice qui vient d'Isis, qui vient de Marie. Elle repousse تبعاد danger. Le tanit تبعاد danger. Oui, ذي la période phénicienne parce que c'est Amazigh. Ils ont influencé les Phéniciens خدمة التانيت. من بعد يساد الدين عاودن بدلن لو تانيتينين بدلينيث سلامان دو فاطمه انت ثقلان تبعاد هيطو تبعاد وكل شيء بصح نروح غير الحاج باش نروح غير ايور ذي مازيغ ثارني لي ايور ني غيور نتا سي لا لون نيغ لو موا بون شنين باسكو لو موا سي يسيد سي لا لون هذا نيني ايور نتا متى ستانديو لونار نتا ذا الاله نيور ما غيني ان ديو باسكو ورعادك ذي ميرا تعياض نيور باسكو الايور نتا الاله السحر زيك اللي نعبدينيث وعلى خاطر انت الاله السحر ولكن غير لانسال ونشنين ذي مقدان ذي مزيان وكل شيء باللي الخلاص سهوين ايور ذي قصعد تسمع داير زيك ما يديك هذه ليكليبس اسين تبع التمارين دي صغيرين اي والله دايره تفسخ فوق غادي يفسخ ويقور ثموسني مقذوذ قلنا قنغ الميثولوجي قارن باللي تيمغارين تروحان تنضلت وداو ينفوس ونميتي وذفلنتي سكسو باش هذا السهوان يور باش هذا الزنزن سكسميدين كشغل واحد تشين هذه ولا يطفيث يركبيث الجن اللي غيتواسحر تسمى ولا يلا يور نتا الاله السحر تسمى عبدينيث باش هني يعاون باش هاد خدم السحر ثيمة سي دي كرويونس قلنا هو يوينيه عند ليميت على خاطر شا الوقت لا ليميت العباد تامنا سليميت هذا يزر اميت اكيني ثياه قورها ما صح باسكو تقعد فلان ذي فلان ذي فلان وثيماني هو اكلني شيني ميرا هذا نروح غير الوليه قلنا اكيني باسكو اكي هامو تامن نيسن ما غتامن نيسن على خاطر يا تو تاميت متى يجين بدلن برك بدلن لي نو بدلن لي سيكونس سورفاي مسا علي وي ديران ولا ثم شهوثني ان في ثيسنت الملح ان في يس اعوذيو بالتالي اجنا ان في ثريل وثريل يا تصوير النس يعني ثلاث ذي فريق ثنوقافة كل كيف يعني طمطوث تمغارث توسر باش الناس هو عاهن في تغرضين الناس وقروح غرس نغمات فغد انت تنجم تخدم ثواغي تمقرانت والناف باللي امناي نتماشى هوثنيك سيث مطوث يروح دياوي ثغاوسه باش هذه السرثاح
ثموضين تنك يفيمنس جاري الليس لونجا ثريل ذي جمانيس يعني ونتشني سيزيك ذي لونجا اللي سنثريل ثوغار استعرب لونجا بنت الغول فكان السيمبوليزم الرمزيا تغوسي وينايا قلنا ذي ثمشاهو ثني او فيت فوالا رمزيات لي زاليغوري دونك يمكن يجيبوا لي بوكو بلوس دير دي شوز اكن فغير c'est-à-dire j'essaye de trouver des scènes يوكان سلحو صدر اجرود مشطوح يدي يفهم اشو قارق الذي نافا غاد هضره في باغ اكزومبل اشي يكره كل انسان يكره لي كري لي كري ستريدون il est vraiment allergique et ben qu'est-ce qui lui a اشو تسمى لنا كذا لونجا سي ان كري العياط parce qu'il a حوذي الغافاني باش ديجا لو ديفي كيلا لي رولفي إذا راه في نية الصحة داوض تفاح المذكور إزقاري سبع البحور il n'a pas de